يا عم، ايه في ايه؟ اسمع، لف ودوران مش عايز. ايمان قالت لي على كل حاجه. انا مش فاهم. انا قلت لها ما تقولكش وتنكد عليك، وبعدين دي حاجه بسيطه. بسيطه؟ بسيطه ازاي؟ دي خيانه امانه. اهدى بس واسمعني، هتعرف ان انا مش غلطان. هتقول ايه بعد اللي عملته؟ يا عم اسمعني بس، انا اصلا اول ما ركبتها. اخرس يا ولد ونقي الفاظك. يا عم اهدى بقى وخليني احكي لك. انا اول ما ركبتها لقيتها بترعش كده. بترعش ازاي؟ كده وكده. ما انا بصراحه غلطان، ما سمعتش كلام ايمان. قالت لي سخن الاول. هي قالت لك سخن الاول؟ ايوه، وقالت لي ان بابا دايما بيعمل كده. طب كفايه كده، كفايه واحترم نفسك. لا مش كفايه. انا ركبت من هنا ودقيقتين ولقيتها بتسقف. سقف؟ سقف ليه؟ مكتومه عايزه تتسلك. انت ولد قليل الادب. ايه؟ بقول لك ايه، امشي اطلع بره. الله. مش عايز اشوف وشك هنا تاني. ليه كده؟ بره. امال لو كانت على الزيرو كنت عملت فيا ايه؟ على الزيرو غصب عن عينك يا سافل يا منحط. امشي اطلع بره. بره بره. استنى. تعالى. نعم. اللي عايز اعرفه دلوقتي، الحكايه دي حصلت فين بالظبط؟ في الميدان. في الميدان؟ ايوه. ازاي ده يحصل في الميدان؟ الميدان كان زحمه وكله كان بيلوش في كله، هو حد خرج من الميدان سليم؟ انت قليل الادب. سبحان الله. اثبت له ازاي انها كانت بترعش؟ بترعش ايه؟ دي كانت بتنط. هقطع حتت، هشرب من دم. ده دخل على البت في الميدان. اعقل يا حامد، ما توديش نفسك في داهيه، ده مهما كان جوزها. ايه اللي بيحصل ده؟ بابا بيزعق ليه؟ صعباتي بقى. قلت له ليه اني خبطت العربيه؟ هو كل ازاي ده عشان العربيه؟ لا، وبيرمي بلاء عليا، بيقول انها على الزيرو. اهلا. ممكن تقولي لي سبب واحد يخليكي تعملي كده؟ بصراحه يا بابا هو بقاله سنه بيتحايل عليا اني اعلمه. تعلميه؟ تعلميه ايه؟ انتوا بتقولوا ايه؟ انا قلت انها شغلانه تنفع بعد الجواز. شغلانه؟ انتوا هتجننوني. حضرتك بتزعق ليه؟ ده كان واجب عليك انت اللي تعلمني وتعرفني ازاي اسخن. عموما لو مش عايز نركبها تاني خلاص بلاش. هي عموما مش هينفع تتركب. بره بره بره، وانت كمان بره. انتوا الاتنين بره قبل ما اقتلكم. هاخد بس هدومي يا حاج معلش. بره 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 بره. صراحة يا عمي انت مش ركيب.